مساء الخير البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. انا راني بخير الحمد لله. ما تلومونيش البنات، راني غبت عليكم بزاف. من نهار العيد ما حطيتش بالك فيديو. لا غالب كانوا عندي شوية ظروف هكا. في la vidéo هذه راح تشوفوا ظرف من الظروف اللي خلاتني غبت. ان شاء الله يا ربي تكونوا البنات كامل بخير. قبل ما نبداو الفيديو كالعادة like واشتراك للقناة ونبداو la vidéo. هنا البنات السبب كما قلت لكم اللي غبت على جالو، والله كنت مع الرحلة، راني بدلت الدار اللي كنت فيها واخيرا، parce que هذيك الدار كانت مش مساعدتني خلاص، كانت ضيقه، كانت مش مخدومة، كانت même هكا grave، ماهيش مخدومة grave، ما كنتش حتى نقدر ندير فيها les routines و les vidéos تاعي، وما كنتش فيها à l'aise، كانت ضيقه، ما كانتش هكا تطلع الهواء، فهمتي، ما تقيسهاش الشمس، ما طلعش على الهواء. انا عندي طفله صغيرة تمرض لي. المهم بدلنا الدار، ان شاء الله يا ربي تكون عتبة جديدة وعتبه مربوحه علينا ولا على العائلة كامل ان شاء الله يا ربي. هنا البنات اليوم جيتكم حبيت نبدا الساعة بالصالون، حطيت les fauteuils ورايحه نعاود نغسلهم parce que راهم déjà هما هادوك les fauteuils قدام اللي شراو عليا قبل ما نتزوج. هادو les fauteuils كانوا في دارنا، راني عاود جبتهم عندي مده من اللي جبتهم، عاودت نظفتهم دوكا، نظفتهم بالك deux fois ولا زدت عاودت نظفتهم بهاد ال produit البنات اللي ننصحكم كي ديروا capture d'écran على هاد ال produit، راهو هايل بزاف، راهو مليح les fauteuils، مليح للزرابه، مليح البقع، اي بقعة مثلا هكا عندكم عندكش الوقت باه تغسليها، حطيها برك وحكيها وراح تتنحالك sur place. هنا البنات قلت لكم بديت ب les fauteuils وبديت بالصالون كيما حطيناها. انا عندي دوك مع الرحلة بالك 3 ايام ولا 4 ايام، مازلت ما installيتش bien. بصح شوفوا هنايا البنات كيما حطيت ال produit، من بعد تحكيه بالشيته، وقبل الساعة نحيلو الساعة الغبرة، نحيلو اي حاجة هكا فيه باه ما يتخلطلكش مع الماء. هنايا البنات كيما قلت لكم هاني بديت نحك فيه، راح تشوفوا كيفاه النتيجة وكيفاه الوسخ اللي خرجت. قلت لكم هذه la deuxième fois ومازلت نخرج فيه وسخ، على بالي عندكم بزاف. شوفوا هنا البنات كيفاه الوسخ، ومن بعد تجبدي تشلي، لازم لك تشلي الجر هذاك تاعو بطرف هكا torchon ولا حاجة، تبقاي تشلي فيه وتعصري، تشلي فيه وتعصري. من بعد ما خليت ال fauteuilات ينشفوا ويشيحوا، هنايا قبل الساعة هاني مع جوريه حكمت هذوك les CD بكل تاع باباها، راهي هبطتهم كامل وفرقدتهم وكسرتهم وطيشتهم. المهم راهي مدايره حاله وخلاص. هنايا البنات كيما قلت لكم خيروا النهار اللي تكون فيه شميسه. انايا قداه وانا نستنى في الشميسه، كيما راكم تعرفوا راهي النو قاعدة تصب الحمد لله يا ربي. الايامات هذه كامل عندها سمانه ولا اكثر المطر ولا النو راهي قاعدة تصب. شوية الشمس هنايا عندنا طل الشمس، لكم قلت لكم البنات هنا عندنا طل الشمس الصباح والعشيه تعشي النو، بالك هكا معظم الولايات راهي الحالة كيما هكا. انا كيما قلت لكم راني خيرت الصباح كي تكون شوية الشميسه تحلي الطاقة خلاص باه يشيح لك ال fauteuil، sinon ما يشيحش، تبقى فيه الريحة ويبقى تما ما يشيحش parce que كي حتجريه. هنايا من بعد بديت نفرز هادو في هادي table de coin، la table اللي في النص، و même هذاك ال canapé. انايا ال canapé تاعي كانوا عندي زوج ال هذاك، واحد حطيته في البيت والاخر راني حطيته هنايا في الصالون. بديت هكا نفرز بشوية، كنت تعرفوا مع الغبرة مع الرحول راهي تكون كاينه الغبرة. بديت نفرز، قلت نبدا بالصالون ساعة بعد نروح. هو هاني حطيت كلش، حطيت كيما نقولها الكوزينة حطيت، بصح ماشي هذيك الفرزه كي تعرفي كي غير كي تحطي الحوايج برك. هذا مكان بديت هنايا بنات نفرز في هذه. قلت لكم خيروا النهار يكون فيه الشميسه باه يشيحوا لكم، حلوا الطاقة ولا ال porte-balcon ولا البالكون اللي عندكم باه يشيحوا les fauteuils. وانا بهذا ال produit راني لقيت نتيجة على الكيف هايلة. قلت لكم même الزرابه راهم مليح، اللي تكون ما عندهاش لي تسع باه تغسل زربيه كاملة ولا مش ما تكونش قادرة، راح تحكم هذوك البقع اللي في الزرابه وتنيطوايهم وراح يخرجوا على الكيف. هنا البنات راني قاعدة نكمل بشوية، راني مع جوري هاكو تعرفوا الولاد، راهي قاعدة تفرز معايا. من بعد البنات خلصت الغبرة وخلصت المسيح تاع الغبرة بزمان ما شاح ال fauteuil، parce que بديت بيه هو الاول. كي شاح هاني حطيت المخاد تاع حمادوني، كنت نحيتهم وغسلتهم، نحيتهم وغسلتهم تاني خرجوا هايلين هالكيف. جوري نحي المخدة من وجهك، نحي نحي. هذه هي شوفي هنا كيف خرجوا هايلين، والنتيجة كانت هايلة. تنحى هذاك الخماج اللي فيهم. عودي كما نقولها كل مناسبة ولا كل شهر ولا كل حاجة نطويهم وخليهم يشيحوا، راح تخرج لك النتيجة. وهو من الاحسن انك تغلفيهم خليه fauteuil. انا البنات راني فرست ال canapé هذا ثاني مسحت الغبرة. انا ديما نستعمل هذا تاع الغبرة، يجي مليح الحطب ابيض وفيه الريحة على الكيف، تبقى في البلاصة اللي مسحتي فيها الغبرة فيه الريحة هايلة. وهكذا البنات نكون خلصت الصالون. يعني هاي تبان خدمة خفيفة ما فيها والو، بصح والله قعدت مع هذا الصالون نهار كامل، parce que بدلت كلش، بدلت الحوايج كامل ونظفت كلش. هذه هي البنات. هنايا خلصنا الصالون، هاو كيفاه جا. قلت نضرب لها اللعب برك، ماشي نكب الماء، parce que كاني سيقتها قبل كوبيت الماء. هذه اللعب بينغو، بينغو هايل البنات. هذا راهو فيه معطر وفيه الجافيل وفيه حاجة تاع l'hygiène تاع الصح، يعني تنظف منظف تاع الصح. انا يعجبني بزاف. انا البنات ما ديروش على حالتي، parce que راني في حاله الجافيل في كل بلاصة من القش تاعي لبستو. هذه هي. هنايا ضربتها باللعيبه برك، لعبت على الدنيا وخلاص وخلصت. هنايا زربيه ما فرشتش، parce que اولا خليت الدنيا تشيح، وثانيا كما قلت لكم زرابه تاعي كامل مسخين، قلت حتى طل الشميسه ونغسلهم. هذا مكان. خلصت البنات الغدا ما درتش، رحت درت اندومي خفافي. كليتها والله كليتها بالواقفه، ومع جوري هاكو تعرفوا، طيبي لها الغدا، بدلي لها، لبسي لها. هذه هي. فيديو ما تنساوش البنات كالعادة j'aime la vidéo، اشتراك القناة وفعلوا الجرس. المتابعين اللي معايا يفعلوا الجرس باش هكا يوصلهم كل جديد. رايحة ننزل لكم نهار على نهار des routines، راح تشوفوني بزاف ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر.